يا كبير. السلام عليكم. وعليكم السلام زازا. شو عاملين؟ قاعدين، انت شو عامل؟ والله ولا شيء، عادي، من كتر ماني قاعد بالبيت مليت، قلت لاجي لعندكم. النمر النايم بيخسر والثعلب الجوال بيكسب. زازا خلصنا، شو في بتمك؟ اسنان. طيب وشو في ورا هالسنان؟ سن العقل تبعي ما قدرت شيله بأي شكل. شلون قدرت تشوفه من عندك؟ زازا بق الفولة اللي بتمك وخلصنا. ما بحب طعمة الفول بنوب. انتوا بتفهموا بلغة الدولة وبالشغلات تبعها، أنا ما بفهم الدولة شو بتحكي، يعني لو فهمت حكيها ما بحبها.